عارف لما تكون مش طايق مديرك في الشغل بس مش قادر تعمل له حاجه علشان خايف على وظيفتك؟ قصتنا النهارده قصه موظف خلى حياه مديره جحيم والمدير مش قادر يعمل له حاجه. السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده معانا قصه افضل عداوه في تاريخ المصارعه بالنسبه لي وبالنسبه لناس كتير جدا بيعتبروها ان دي افضل قصه عداوه في تاريخ المصارعه، وهي طبعا ما بين المصارع والموظف ستون كولد ستيف اوستن ضد مدير شركه WWE ساعتها فينس ماكمان. فخلينا نشوف ايه اللي يحصل في العداوه دي وازاي ان فينس ماكمان المدير ما كانش قادر يعمل حاجه للموظف اللي عنده وهو ستون كولد ستيف اوستن. هنبدا طبعا من قبل العداوه وتجهيز لي قبل العداوه، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العداوه اللي تعتبر من افضل العداوات، والعداوه اللي بدات سنه 1998 ولحد النهارده في ناس بتقول ان العداوه لسه مستمره ما بينهم لكن مش متفعله او مش اكتف، لان مفيش تاريخ محدد لانتهاء العداوه. ناس بتقول ان هي انتهت في خلال الغزو، ناس تانية بتقول ان هي لسه مستمره، لكن مش يهمنا او مش هممنا ان العداوه دي انتهت امتى. المهم اني هنحكي قصه العداوه مع بعض. نبدا الاول في تجهيز قبل العداوه. لما ستيف اوستن كسب لقب ملك الحلبه سنه 1996 وقال طبعا الجمله الشهيره بتاعته اوستن 316، خلينا نحاول اقلده. لازم يبقى عندك البحه بتاع ستيف اوستن. وات كده انا جاهز. You talk about John 316 Austin 316 says I just whooped your ass. كده انا عملتها صح. تمام. المهم دخل بعد كده ستيف اوستن مع بريت هارت في عداوه اللي كان طبعا مش طايق افعاله، وبعد كده رحنا لماتش ما بينهم في راس المنيا 13. ماتش كان استسلام، لكن شفنا في النهايه ان الماتش انتهى بدون فائز بسبب ان ستون كولد ستيف اوستن كان ساعتها طبعا غرقان في الدم وبيتألم كتير، ففقد الوعي من حركه الاستسلام الشهيره لبريت هارت. فطبعا الماتش انتهى بدون فائز، لكن ستيف اوستن ساعتها ما استسلمش. بعد كده دخل بريت هارت وستيف اوستن في تغيير نادر للادوار، وبقى ستيف اوستن ساعتها بيبي فيس. بعد كده ستيف اوستن دخل في عداوه على اللقب القاري او لقب القارات، لكن اتنازل عنه قبل بدايه رويال رامبل 1998 علشان قال ساعتها ان عندي اهداف اكبر، وساعتها الجمهور عرف ان الهدف الاكبر بالنسبه له هو لقب WWF. ستون كولد ستيف اوستن فعلا دخل رويال رامبل 1998 وكسب كمان الرويال رامبل، وده ضمن له فرصه على اللقب في الحدث الرئيسي او المين ايفنت في راس المنيا 14. بعد كده نروح لبدايه العداوه قبل راس المنيا طبعا 14، واحنا عارفين ان ستون كولد ليه فرصه على اللقب وهيلعب ماتش على اللقب. فقبل راس المنيا شفنا طبعا فينس ماكمان اللي كان شغال ساعتها في الكيفيب يعني كان ساعتها معلق. فشفنا فينس ماكمان ساعتها بيقول انه مش عايز ستون كولد ستيف اوستن يبقى بطل للشركه، فبالتالي ده اللي خلى العداوه ما بينهم تبتدي، ودي كانت بدايه الشراره ما بين ستيف اوستن وفينس ماكمان. بعد كده رحنا شفنا ان فينس ماكمان راح طلب مساعده الملاكم الاسطوري مايك تايسون علشان يبقى الحكم بتاع الماتش ما بين ستون كولد ستيف اوستن ضد شون مايكلز في راس المنيا على اللقب. وطبعا فينس ماكمان كان عايز ان مايك تايسون يساعده في ان ستيف اوستن ما يبقاش هو البطل، لكن شفنا في خلال الماتش مايك تايسون خان فينس ماكمان وحسب العد لستيف اوستن على شون مايكلز، وشفنا في النهايه فوز ستون كولد ستيف اوستن ببطوله WWF. طيب احنا دلوقتي هنتكلم في احداث سنه 1998. بعد ما ستون كولد كسب بطوله WWF شفنا فينس ماكمان بيجيب لقب او بطوله جديده لستون كولد ستيف اوستن، يعني حزام جديد، وبيقول له او بيطلب منه ان هو يقلل من تصرفاته شويه. بعد كده الاسبوع اللي بعده شفنا ستون كولد ستيف اوستن جاي ببدله ولابس بدله وواقف مع فينس ماكمان على اساس ان هو خلاص موافق على اللي بيقوله له، وفي نهايه البرومو ضربوا ضربه تحت الحزام وستون كولد قلع البدله اللي كان لابسها وقال ان دي اخر مره هيلبس لبس زي ده. بعد الاهانه اللي حصلت طبعا لفينس ماكمان ما سكتش على كده وحاول ان هو ياخد لقب WWF من ستون كولد ستيف اوستن، فحط ليه قدامه دود لاف علشان يلعب ضد ستيف اوستن في عرض ان يور هاوس 21. وشفنا الماتش ده الحكم اغمى عليه وجاله طبعا رعايه طبيه وما قدرش ان هو يكمل الماتش. فشفنا ستيف اوستن بيعد بنفسه 3 عدات على دود لاف، وده طبعا ما اتقبلش في شركه WWE ساعتها،
وما قبلوش النتيجه دي. ففينس ماكمان عشان يحل المشكله دي قال ان هم هيلعبوا بعض تاني في عرض ان يور هاوس 22، وساعتها فينس ماكمان بنفسه هو اللي هيكون حكم الماتش ده. شفنا في خلال الماتش ستون كولد ضرب فينس ماكمان ويستخدم ايد فينس ماكمان علشان يعد 3 عدات برضه، وكسب ساعتها ستون كولد ستيف اوستن اللقب تاني وحافظ عليه. بعد كده فينس ماكمان برضه ما سكتش وعايز برضه ياخد اللقب من ستون كولد ستيف اوستن، فشفناه بيحط كين قدام ستيف اوستن في ماتش طبعا في كينج اوف ذا رينج سنه 1998، وشفنا ساعتها تدخل من اندرتيكر في الماتش واللي خلى كين يكسب الماتش ويفوز بلقب الدبليو دبليو اف. طبعا بعدها شفنا ستيف اوستن ما عجبوش اللي حصل ده، وقال لكين ان السبب الوحيد اللي هو خسر قدامه الماتش علشان اندرتيكر اتدخل في الماتش، فطلب ماتش عاده ضده، وكين طبعا ساعتها وافق ان هو يلعب ماتش تاني عاده ضد ستيف اوستن، وشفنا الماتش بيتلعب وساعتها كسب ستيف اوستن اللقب من جديد. بعد كده فينس ماكمان كان مصمم ان هو ياخد اللقب تاني من ستيف اوستن، فحطه في ماتش ثلاثي ضد اندرتيكر وكين، الثلاثه هيلعبوا ضد بعض في ماتش ثلاثي. وشفنا في خلال الماتش ده طبعا هو ثلاثي على الورق، لكن اندرتيكر وكين ما كانوش عايزين يضربوا بعض اصلا، فالاثنين اتجمعوا على اوستن والاثنين ثبتوه في نفس الوقت، فبالتالي اوستن خسر اللقب، لكن ما قدروش يحددوا مين اللي فاز باللقب ساعتها، كين ولا اندرتيكر. ففينس ماكمان عشان يحل الموضوع قال ان هم هيلعبوا بعض كين ضد اندرتيكر وهيحددوا مين اللي هيفوز باللقب، وعلشان يحرج كمان ستيف اوستن خلاه هو الحكم بتاع الماتش ده. طبعا الماتش ده كان في عرض جاجمنت داي ان يور هاوس، وساعتها شفنا ان اوستن مرضيش يعد لاي حد منهم في خلال الماتش، وساعتها مرضيش يعمل الواجبات بتاعته كحكم. بعد كده طبعا فينس ماكمان اتضايق من ان ستيف اوستن ما اداش واجباته كحكم، فطرد ستيف اوستن من الشركه تماما. بعد كده رجع ستيف اوستن للشركه ويوجه مسدس في او على راس فينس ماكمان، وطبعا المسدس ساعتها كان لعبه مش حقيقي، وشفناه لما بيضرب المسدس طلع لافته مكتوب عليها بانج 316. المهم بعد كده فينس ماكمان شفنا ان ستيف اوستن بيوري له يعني عقد بيقول له ان شين ماكمان ابنك مضالي على العقد ده وبيضمن لي اني العب في فرصه اخيره على اللقب. فطبعا ساعتها يعني فينس ماكمان اتضايق جدا من ابنه شين ماكمان ونزل مرتبته كحكم ضعيف. بعد كده نروح لستيف اوستن. فعلا شفنا فينس ماكمان بيديله فعلا فرصه على اللقب في سرفايفر سيريز 1998، وكان بيلعب في ربع النهائي ضد مانكايند. فطبعا الحكم بتاع الماتش ساعتها اتصاب، فدخل بدل الحكم الاساسي او الحكم العادي دخل شين ماكمان على اساس ان هو المفروض يعد لستيف اوستن. لكن شفنا في خلال الماتش ده شين ماكمان يعني عمل حركه مش كويسه لستيف اوستن، وقال له ساعتها ان العقد اللي انا اديته لك ده اصلا كان عباره عن اي كلام علشان ارجعك تاني للدبليو دبليو اف واخليك تمشي بطريقه مهينه تاني. ساعتها طبعا اتضايق ستيف اوستن بشكل كبير جدا، وشفناه في رويال رامبل سنه 99 بيطلب بشكل مفاجئ فرصه ان هو يلعب في رويال رامبل، وساعتها فينس ماكمان وافق ان هو يلعب فعلا في رويال رامبل، لكن بشرط واحد ان ستيف اوستن يدخل الرويال رامبل سنه 99 رقم 1 في الرويال رامبل علشان يعني ما يبقاش قدامه فرصه كبيره ان هو يكسب الرويال رامبل دي. واحنا طبعا دلوقتي بنتكلم في احداث سنه 1999. شفنا ساعتها شون مايكلز اللي كان اتعين مفاوض بالنسبه للدبليو دبليو اف، عين وكان ساعتها معاه عقد كمان ان هو ما ينفعش يتفسخ عقده، يعني ما ينفعش يطرد تماما من الشركه شون مايكلز. شفناه بيحط فينس ماكمان رقم 2 في الرويال رامبل بتاع 99 علشان يلاعب ستيف اوستن، كده هيلعبوا يبقى ستيف اوستن رقم 1 وفينس ماكمان رقم 2 في الرامبل. وطبعا فينس ماكمان علشان يقدر يتغلب على ده عرض ساعتها $100,000 للي يقصي ستيف اوستن من الرويال رامبل. شفنا طبعا ستيف اوستن وصل لاخر 2 في الرامبل، وكان ساعتها هو وفينس ماكمان بس هما الباقيين في الحلبة. شفنا ساعتها فينس ماكمان كسب الرويال رامبل دي بسبب طبعا تشتيت ذا روك لستيف اوستن وخلاه ان هو يتم اقصائه. في الليله اللي بعدها في عرض الرو فينس ماكمان اتنازل عن الفرصه بتاعته على اللقب اصلا ومش عايزها، فشفنا بيظهر شون مايكلز وستيف اوستن، وشون مايكلز ساعتها قال ان لو الفائز بالرويال رامبل مش عايز الفرصه بتاع اللقب دي فالرقم 2 بعده هو اللي بياخد الفرصه دي، وكان ساعتها طبعا ستيف اوستن هو الثاني. فبعدها شفنا ستيف اوستن
ادى الفرصه بتاعته لذا بيج بوس مان اللي كان رقم برضو 3 اخر ثالث واحد في الرامبل، وقال له ان انت هتلاعب فينس ماكمان في ماتش قفص حديدي. فطبعا شفنا في بعدها ان فينس ماكمان قال لستيف اوستن ان العقد اللي انت ماضي عليه ان ممنوع تيجي يمتي تماما، وممنوع ستيف اوستن يلمس فينس ماكمان في اي حاجه تانية غير ماتش فعلا يعني ما بينهم. فشفنا في خلال الفتره دي لمده شهر كامل فينس ماكمان حاول ان هو يستفز ستيف اوستن علشان يخليه يضربه علشان يقدر يفصله بعد كده تاني، لكن فضل ستيف اوستن مسيطر على نفسه وما رضيش يعمل اي حاجه لفينس ماكمان رغم استفزازاته، حتى انه راح له البار المفضل بتاعه في تكساس علشان يضايقه. وفي اخر محاولاته فينس ماكمان تف على ستيف اوستن، لكن ستيف اوستن ساعتها قال ان انا هرد على الموضوع ده داخل الحلبه بدم فينس ماكمان. بعد كده نروح لماتش قفص ما بين ستيف اوستن ضد فينس ماكمان، وشفنا فينس ماكمان طبعا كان بيحاول ان هو يبقى ذكي وجاب بيج شو لاول مره في الدبليو دبليو اف، وساعتها اتدخل بيج شو في الماتش وضرب ستيف اوستن، لكن اللي فكر فيه فينس ماكمان اتقلب عليه لما شفنا ان بيج شو بيضرب ستيف اوستن جامد وضربه على الجدار بتاع القفص لما خلاه كسر القفص تماما، وستيف اوستن خرج بره القفص ووقع بره على الارض، وده بالتالي خلى ان ستيف اوستن يفوز بالماتش يعني خاصيه الهروب من القفص. قبل راس المنيا 15 طلب مان كايند ان هو يكون الحكم الخاص للمين ايفنت في راس المنيا، فشفنا فينس ماكمان بيقول له انا موافق بس على شرط واحد بس، ان انت تغلب ستيف اوستن في ماتش، وساعتها الماتش ده هيكون بيج شو هو الحكم الخاص بتاع الماتش ده. فشفنا فعلا مان كايند بيكسب بالعد الخارجي، وكان قدامه لسه ان هو لازم يكسب بيج شو في راس المنيا. فشفناه في الماتش ده بيج شو عمل شوك سلام على مان كايند على كرسيين، فبالتالي اتصاب مان كايند وراح بسرعه للمستشفى، وطبعا تم اقصاء او حصل ديسكواليفيكيشن لبيج شو. وساعتها شفنا فينس ماكمان قال ان هو هيكون بنفسه الحكم الخاص في المين ايفنت، لكن لما جه وقت المين ايفنت في راس المنيا شفنا ظهور شون مايكلز تاني وقال ان ممنوع ان حد تاني يعين حكم للماتش المين ايفنت او الحدث الرئيسي غير انا اللي انا اقدر اعينه، لان حتى لو رئيس الشركه وهو فينس ماكمان طلب تغيير الحكم ده ما يقدرش يعمل كده، انا اللي لازم اقول كده لان انا المفوض حاليا او الكوميشنر. فبالتالي ساعتها عين حكم محايد، وشفنا في المين ايفنت ستون كولد ستيف اوستن كسب ذا روك وخد منه اللقب. بعدها بفتره شفنا ستيف اوستن بيخسر اللقب لاندرتيكر، وبعد كده حصل حاجه مفاجاه وهي ستيفاني ماكمان بنت فينس ماكمان وليندا ماكمان مرات فينس ماكمان اعلنوا ان هم كمان مالكين في شركه دبليو دبليو اي. بعد كده قرروا ان ليندا ماكمان قالت ان هدي نصيبي في الشركه لستيف اوستن علشان يخلص من فينس ماكمان للابد. كان طبعا ساعتها ان ليندا ماكمان وستيفاني ماكمان في اتجاه، واليمه الثانيه فينس ماكمان وابنه شين ماكمان في اتجاه الثاني. فطبعا ساعتها ستيف اوستن كان معاه 50% من شركه دبليو دبليو اف تحت حسابه، طبعا كل ده في الكيفيب يعني تبع القصه. شفنا ستيف اوستن ساعتها بيقول لفينس ماكمان ان هلعب ضدك انت وشين ماكمان ابنك، انا معايا 50% من الشركه وانتوا معاكم 50% من الشركه، فهنلعب ماتش سلالم واللي هيفوز بالماتش ده هيبقى مالك الشركه ككل. شفنا في الماتش ده طبعا قال ان ستيف اوستن قال لفينس ماكمان ان ممنوع اي حد يتدخل من وزاره الشركات بتاعتك، وممنوع لو حد دخل في الماتش ده الماتش هيقف فورا، وده كان يعني حاجه نادره ان لو حصل تدخل في ماتش سلالم الماتش يقف مش يستمر يعني. المهم شفنا تم خداع يعني ستيف اوستن في الماتش ده، لان شفناه لما طلع على السلم علشان يمسك الشنطه شفنا الشنطه يعني عليت بشكل كبير جدا، يعني وصلت لحد عالي ما حدش يقدر يوصل لها اساسا حتى هو واقف على السلم. لكن لما شفنا ان فينس ماكمان هو اللي طلع على السلم الشنطه نزلت وبقى يقدر ان هو يمسكها. كسب ساعتها طبعا فينس ماكمان بالماتش ده ويبقى هو مستحوذ على الشركه كلها. طبعا ساعتها عرفنا ان بوسمان هو اللي رفع الشنطه علشان ستيف اوستن ما يكسبش الماتش ده، وساعتها بوسمان كان مطرود من وزاره الشركات اللي كان عاملها فينس ماكمان علشان
بعدها بليل على طول يرجعوا تاني بوسمان في الوزاره دي، علشان طبعا ساعتها يقولوا انه ما ينفع ان انت قلت لي لو حد من وزاره الشركات دي هو اللي اتدخل في الماتش هيقف، لكن هو ساعتها بوسمان ما كانش معانا، فدلوقتي نقدر نرجعه تاني. كان ذكي جدا فينس ماكمان في الفتره دي بصراحه، فقدر في ساعتها فينس ماكمان ان هو يفوز بالماتش ده. بعد كده شفنا الليله اللي بعدها ستيف اوستن فاجئ الماكمانز وقال لهم ان انا لما كنت مدير تنفيذي للشركه كتبت لنفسي عقد لمده 5 سنين، وكتبت لنفسي ماتش اني هلعب ضد اندرتيكر على اللقب. وشفنا فعلا ستيف اوستن بيلاعب اندرتيكر على اللقب، وساعتها فاز ستيف اوستن باللقب وبقى بطل WWE للمره الرابعه في تاريخه. بعد كده شفنا محاوله جديده من فينس ماكمان انه يخلص من ستيف اوستن، فقال له ايه رايك تلعب ماتش على كل حاجه، هتلعب ضد ذا اندرتيكر في ماتش ولو انت كسبته يا ستيف هتبقى البطل وانا هسيب WWE تماما وهتنازل عنها، لكن لو اندرتيكر كسب هيبقى هو البطل طبعا، وستيف اوستن مش مسموح له ان هو يعني يطالب بفرصه على اللقب تماما سواء ايا كان مين البطل في الفتره الجايه. فساعتها وافق ستيف اوستن ولعبوا الماتش ده، وساعتها ستيف كسب اندرتيكر وبقى بطل WWE. وشفنا ساعتها فينس ماكمان بيتنازل عن WWE لابنه شين ماكمان. شفنا بعد كده بعد عده شهور رجع فينس ماكمان تاني ل WWE، بس مش علشان يبقى مدير او كده، لكن علشان ينقذ شرف بنته ستيفاني ماكمان من تريبل اتش. ساعتها شفنا ساعتها ستيف اوستن بيعرض على فينس ماكمان، قال له ان انا لو ما كنت ساعتها مدير تنفيذي كان ممكن ساعتها ان انا اقدر ارجعك للشركه دي، فانا عندي فرصه ان انا ارجعك للشركه وتبقى المدير بتاعها يا فينس، لكن بشرط واحد تديني فرصه على لقب الدبليو دبليو اف. وكان ساعتها طبعا تريبل اتش هو البطل، فطبعا وافق بسرعه على طول فينس ماكمان على العرض ده، ورجع فينس ماكمان للشركه كرئيس، وادى فرصه على اللقب ضد ما بين ستيف اوستن ضد البطل طبعا تريبل اتش، ساعتها فرصه على لقب في سرفايفر سيريز 1999. لكن قبل ما الماتش ده بيتلعب او قبل الماتش ما يتلعب شفنا ستيف اوستن بيتعرض لحادثه عربيه وبيبعد عن المصارعه لمده 9 شهور كاملين. بعد كده هنتكلم عن احداث سنه 2000. شفنا عوده ستيف اوستن في عرض Unforgiven سنة 2000، وساعتها كان عنده هدف واحد ان هو يدور على مين اللي ضربه بالعربية. بعدها شفنا راكيشي بيعترف ان هو اللي عمل كده في ستيف اوستن وضربه بالعربية علشان يلعبوا ماتش في نو ميرسي، عرض نو ميرسي سنة 2000، وساعتها ستيف اوستن كسب راكيشي. بعد ارماجدون سنة 2000 شفنا ستيف اوستن بيطلب من فينس ماكمان ان هو يدخل الرويال رامبل سنة 2000، ففينس ماكمان وافق وهو اصلا كاره، بس قال ساعتها انه يعني ايه عشان مصلحة العدالة وكده. دخل ساعتها ستيف اوستن في الرويال رامبل رقم 27 وكسب ساعتها ستيف اوستن رويال رامبل، وده خلاه اداله فرصه على اللقب في راسلمانيا 17، وساعتها ده كان اول واحد في التاريخ يفوز برويال رامبل 3 مرات. في راسلمانيا 17 شفنا اعلنوا ان الماتش هيكون بدون استبعاد بشكل مفاجئ، وشفنا ساعتها دخول فينس ماكمان في الماتش وساعد ستيف اوستن لاول مره وخلى ستيف اوستن يفوز بلقب الدبليو دبليو اف. وساعتها جيم روس المعلق قال ان ستيف اوستن باع نفسه للشيطان يعني، فاتحالفوا الاثنين ستيف اوستن وفينس ماكمان لاول مره ويسلموا على بعض. شفنا ستيف اوستن في الفتره دي يعني بقى يحضن فينس ماكمان في اوقات يعني عشوائيه، وشفناه بيتحالف مع تريبل اتش ويكونوا فريق ذا باور تريب وبيقووا يعني مشاركتهم هيل في الشركه. في خلال الغزو لما انضم WCW ECW مع بعض وعملوا يعني التحالف، طبعا عملوا تحالف علشان يعني يواجهوا WWF. ساعتها شفنا فينس ماكمان بيطلب من ستيف اوستن ان هو يرجع لشكله القديم المتمرد علشان يساعدهم في الموضوع ده، لكن في النهايه شفنا ستيف اوستن بينضم للتحالف الجديد اللي حصل، وده خلى العداوه تقوم بشكل قوي جدا ما بين ستيف اوستن وفينس ماكمان تاني. بعد الغزو ما حصل شفنا المفروض كان ستيف اوستن يلعب ماتش في عرض الرو، لكن ما راحش اصلا الماتش ده وما حضرش العرض، فشفنا فعلا ساعتها فينس ماكمان بيفصل ستيف اوستن بجد،
وبعدها بفتره شفنا رجعوا ستيف اوستن تاني للشركه على ايد ايريك بيشوف، لكن ساعتها اعتزل ستيف اوستن عن المصارعه بسبب المشاكل اللي في رقبته اللي تعرض لها طبعا على ايد اوين هارت في سنه 1997 لما اتعمل له حركه غلط من اوين هارت. اي نعم ستيف اوستن اعتزل من المصارعه، لكن كان لسه عقده مستمر جديد مع الشركه اللي اتسمت بشكل جديد WWE بدل WWF، كان لسه عقده مستمر، فبالتالي كان بيطلب منه هو ان هو يبقى مثلا مدير لعرض رو، مثلا يبقى مثلا حكم في ماتشات، كان لسه العقد بتاعه مستمر لكن ما يقدرش يعمل حاجه ان هو يلعب ماتش او كده. شفنا في 2007 في راس المينيا 23 كان ستيف اوستن الحكم في معركه المليارديرات اللي ما كانت ما بين فينس ماكمان ضد دونالد ترامب. شفنا في خلال الفتره دي كان بيتكلم الناس كتير عن العداوه اللي ما بين ستيف اوستن وفينس ماكمان، واللي خلى البعض يفتكر ان العداوه لسه مستمره ما بينهم. شفنا بعد كده في 2018 في الذكرى ال25 لعرض الرو، فينس ماكمان طلع بشخصيته طبعا الهيل كمدير الشركه الهيل، وقال ان انا الوحيد اللي مسؤول عن النجاح الكبير للدبليو دبليو اي دلوقتي، ومحدش تاني غيري كان سبب في النجاح ده اللي حصل. فشفنا دخول وعودة ستيف اوستن وقال له يعني ازاي انت الوحيد في النجاح ده، امال انا فين؟ وساعتها يعني فينس ماكمان كان خايف منه وقال له انا ما قصدتش كده، فطبعا دخل شين ماكمان وفينس ماكمان قال لي ستيف اوستن انت دلوقتي مع شين، انتوا الاثنين يعني شباب مع بعضكم، انا ما بقتش حمل الحاجات اللي كانت ما بيننا زمان. فشفنا ستيف اوستن بيعمل ستانر لشين ماكمان وبيعمل ستانر لفينس ماكمان. بعد كده نروح لراس المنيا 38 اللي شفنا ساعتها ستون كولد ستيف اوستن بيرجع وبيلعب ماتش ضد كيفن اوينز. في الليله الثانيه من العرض شفنا طبعا كان فينس ماكمان واقف مع اوستن سيري ساعتها، وكان بيعتبر ان هو يعني الجاد فازر بالنسبه له. فشفنا دخول ستيف اوستن يواجه تاني فينس ماكمان ويعمل له ستانر في الاخر. فعشان كده الناس كانت بتقول ان العداوه دي ما انتهتش وفضلت مستمره لحد وقتنا هذا. وطبعا شفنا ستيف اوستن اعتزل ساعتها، يعني ستيف اوستن ما بيلعبش حاليا، هو لعب اخر ماتش زي ما قلت في ضد كيفن اونز في راس المينيا 38. ناس من ساعتها بتطالب ان هو يرجع تاني وان هو يقدر يلعب، وطبعا فينس ماكمان ساب الشركه تماما. فبالتالي العداوه يعني نقدر نقول ان دلوقتي انتهت، لكن مين عارف ممكن المستقبل يكون فيه ايه. فدي واحده من افضل العداوات في تاريخ المصارعه ان لم تكن افضلها. بصراحه دي بالنسبه لي افضل عداوه في تاريخ المصارعه، عشان شفنا بعد حادثه مونتريال كان الناس هتقاطع WWF ساعتها، لكن لولا العداوه اللي ما بين فينس ماكمان وستيف اوستن الناس فضلت مستمره تتفرج على العروض. ويعني يعتبر دي العداوه اللي بتجسد عصر الاتيتيود ايرا بشكل كبير جدا، والعداوه دي اللي خلت ستيف اوستن واحد من اكثر السوبر ستارز اللي معروفين والمشهورين في العالم، ورفعت جدا من اسهم الشركه في الفتره بتاع الاتيتيود ايرا. فدي تعتبر بالنسبه لي افضل عداوه في تاريخ المصارعه. طبعا انا جبت لكم الاحداث يعني المهمه اللي في العداوه علشان الفيديو ما يبقاش طويل جدا، لكن ستون كولد طبعا يعني معروف في خلال تاريخه لما شفناه طبعا بعربيه البيره لما رش الحلبه كلها، لما شفناه بيدمر عربيه او عربيه فينس ماكمان بتتدمر، لما شفنا حاجات كتير جدا في خلال العداوه دي. لكن جبت لكم الاهم من القصه اللي حصلت بشكل يعني ايه سريع. وبكده يكون الموظف قدر ان هو يتغلب على المدير بتاعه، والمدير ما قدرش يعمل له حاجه لان حتى كان خايف ان هو يطرده، لان كان ستيف اوستن بيهدده ويعني عايز يضربه. فبالتالي ده اللي حصل ما بين المدير والموظف. فانصحك ما تعملش كده في مديرك لانك هتطرد بشكل يعني نهائي. دي كلها يعني قصه مصارعه كيفيب او يعني قصه مش حقيقه بجد، فيعني كلها ترفيه وشو مش اكتر، لكن كانت قصه ممتعه بصراحه واستمتعت بيها. دي افضل عداوه بالنسبه لي. اكتبوا لي في التعليقات ايه افضل عداوه في تاريخ المصارعه بالنسبه لكم. هقرا التعليقات ان شاء الله وهنشوفها مع بعض ونتناقش مع بعض في التعليقات. ما تنسوش تشتركوا في القناه لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.